بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تنكحوا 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 المشركات المشركات حتى يؤمن يؤمن ولأمة ولأمة مؤمنة خير من مشركة المشركات مشركة ولو أعجبتكم أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك أعجبتكم أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمنن ولأمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم ولا تنكحوا المشركين حتى يؤمنوا ولعبد مؤمن خير من مشرك ولو أعجبكم أولئك يدعون إلى النار والله يدعو إلى الجنة والمغفرة بإذنه ويبين آياته للناس لعلهم يتذكرون. ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث
أمركم فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. يسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين. نساء صدق الله العظيم.